بعد كده خلصنا الطبق، بردناه زي ما انتوا شايفين. دلوقتي هنفكه. كده تفكيناه كده 2 لوحدهم، دول اللي تحت ودول اللي هيبقى فوقيهم كده. دلوقتي هنربط دول لوحدهم. ديت اللي هتكون تحت. ناخد خط كده وديت اللي فوق. ده عملنا الخط اهوت. ديت هنلفها على بعض تبقى بيضاوي. ديت برضو